كل العالم يبحث عن تلك الحقيقة الغائبة. ملخص كتاب ابدأ كتابة حياتك. تأليف مشعل الفلاحي، بصوت سمير مصاروي. جميعنا نسعى في الأرض اتجاه أهداف لا يهم إن كانت بسيطة أم عظيمة، فهي غالية علينا لأنها أهدافنا، لكن لأن فطرة الحياة فيها التعب والراحة والسعادة والحزن، كانت العوائق باختلاف أنواعها سببا لاستيقاظ الكسل والتواني والاستسلام، وهي مفاهيم لم يحبها عاقل أبدا. لذلك جاء مشعل الفلاحي ليكتب لنا كتابا صفحاته انتزعها من روحه وقلبه وعقله، لأنه يخشى أن يرى من قعد بعد جهد كبير ولا يفصله عن النجاح سوى مسافة طويلة، لو عرفها لأكمل. لذلك جمع لنا قصصا وأقوالا لشخصيات مشهورة في الأدب والنهضة والإسلام كالشافعي ونيلسون مانديلا والنووي وغيرهم ممن منعتنا إنجازاتهم من نسيانهم أبد الدهر. باختصار، ما زال لك في هذه الدنيا رزق عليك أن تسعى إليه، وستعينك فصولنا القادمة على ذلك بإذن الله. الفصل الأول: انغماسك في الماضي ينسيك الحاضر ويمحو مستقبلك. لا تلتفت إلى الماضي مهما كان صعبا ومخيفا، عليك أن تنهض كل صباح وتواصل حياتك، لأن الله تعالى يدعوك في كتابه الكريم إلى عناق الفرص وطلب العون والرحمة. ويدعوك العالم الإسلامي الغزالي أن تعيش اللحظة ولا تتأمل بأمنية في باطن الغيب، ويؤكد بأن النجاح أبدا لا يأتي بسلاسة وعلى بساط أبيض، بل لابد من شق المصاعب كي تنال المجد. وتذكر فقه ابن عمر رضي الله عنهما وهو يقول: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. ولا يخلق الإنسان ناجحا، فالنجاح طريق محفوف بالعراقيل والعوائق، ولكن تذكر بأن عليك صقل شخصيتك وبناء الثقة المطلقة بقدراتك ومقوماتك التي أعطاك إياها الله تعالى. لا تقل أتمنى، والله أعطاك الذكاء والقدرة. إذا لم ترضى إلا بالأفضل ستحصل عليه، فأفكارك وتصوراتك عن ذاتك هي التي تصنع منك إنسانا ناجحا أو فاشلا. عليك أن تحاول إقناع فكرك وعقلك بأنك قادر على بناء مستقبلك بالصورة التي تريدها أنت وبالطريقة التي تفضلها مهما كانت الظروف. ما زالت الرحلة في بدايتها، ففي الفصول الآتية لك من تجارب الناجحين دفعة همة ستقربك خطوة مما تريد. الفصل الثاني: الإنسان الناجح يصل إلى القمة مرتين، الأولى بفكره والثانية بجسده. يجب أن تدرك بأنك فارس رحلتك، ولا يمكن لأحد أن يغير قناعاتك وأفكارك ما دمت مستقلا بفكرك ومقتنعا بأفعالك. فالشخص الناجح لا يتوقف في منتصف الطريق، ولا يبكي على حظه أو يكترث لآراء الآخرين وأفكارهم. إن المعتقدات هي السلاح الأوثق، هي التي ترفع معنوياتك إلى أعلى القمم. فالأرض فسيحة واسعة لا تضيق إلا على أصحاب الهمم الدنيئة والتائهين بلا أهداف. إن النجاح ترجمة لقناعة سكنت القلب فأشعلته. ليس عليك أن تكون الأفضل والأكثر ذكاء لتكون عظيما، إنما يكفي إصرارك وعملك الجاد لتزرع وتجني. تأكد بأن كل الناجحين يتشاركون صفات جعلتهم كبارا في عالم الأرض، ألا وهي الثقة بالنفس والقناعة بقدراتهم وإمكاناتهم. فالمعتقدات كما قال نيلسون مانديلا هي سر البقاء في ظروف الحرمان. فقد الغزالي أباه صبيا وكفله أحد الأوصياء، اعتقاده بأن الإنسان وإن كان يتيما يصنع حلمه ويكتب تاريخه هو ما جعله من كبار مفكري الإسلام، ولم يقع في شراك الأوهام والأفكار التي تقول إن النجاح وراثة نسب ودعم مال فقط. اقتباس: لو اجتمعت أمة الأرض كلها لتغير لديك قناعة أو تؤسس لديك فكرة، ما استطاعت إلا في اللحظة التي تفتح لهم أبواب فكرك وتعينهم على بلوغ أملهم منك. الفصل الثالث: أنت من تصنع المجد، فكن قدوة وتسلح بالإيجابية. كم من إنسان يسهم في صلاح تاريخ أمته ولم تدعم المدرسة رسالته ولم تحقق آماله،
فكلنا نعلم بأنه ليس بالضرورة أن تكون المدرسة البوابة الوحيدة التي تكتب حظ الكبار. قال الفقيه علي الطنطاوي: الحياة ليست بطول السنين، ولكن بعرض الأحداث، أي أن الأحداث التي يخلفها الإنسان هي التراث الذي يمد جذوره في الأرض. فالرجل ترفعه روحه وهمته وعزيمته إلى الذرى ولو كان جسده مشلولا ومعاقا. وخير مثال على ذلك المجاهد الفلسطيني أحمد ياسين، الذي كتب تاريخا كبيرا لأمته وهو مشلول لا يجد قدما ليمشي بها في أرض أمته هذه. والداعية الإسلامي أحمد ديدات، الذي درس حتى الصف السادس ليتوقف لسوء أحواله المادية. بعدها بدأت رحلة الدعوة، ثم ساقته الأقدار ليدرس أسس الهندسة الكهربائية ويكمل حياته في مشروع دعوي كبير يجهد في توسيع تاريخ أمته. أما الشيخ الألباني لم يرحل حتى ألف ما يزيد عن 100 مؤلف دفع بها إلى المكتبة الإسلامية. والأديب مصطفى صادق الرافعي، الذي أصيب بصمم قبل سن 30، عمل كاتبا ومحصلا ماليا حتى نهاية حياته. ورجل الأعمال السعودي عبد الرحمن الجريسي، الذي درس حتى الصف الخامس، هو صاحب أكبر مجموعة تجارية في بلاد الحرمين. من هذه القصص نستطيع استخلاص 4 أسرار للناجحين بغض النظر عن مجالهم. السر الأول: أن لديهم أحلاما ورؤى، يضعون الطموح نصب أعينهم ويعلقون آمالهم ويشعرون بها ويجدون وهجها في قلوبهم ويسعون في كل لحظة من حياتهم إلى تحقيقها. أما السر الثاني: يجب أن يكون حلمك كبيرا تنفق من أجله روحك قبل وقتك ومالك. أما الرغبة العارمة لتحقيق ما تطمح له هو السر الثالث. فالإنسان الناجح يتلهف قلبه لتحقيق ما يصبو إليه تلهف الظمآن للماء البارد. وأما القناعة الكبيرة بمشروعك وقدراتك وإمكانياتك هي السر الرابع لتكون شخصا ناجحا. فكيف ترى مستقبلك؟ الفصل الرابع: رؤيتك لمستقبلك وهمتك هما سلاحك للنجاح، فلا تتوانى. الرؤية شرط للوصول إلى الأهداف التي نكتبها، وهي النتيجة النهائية التي نسعى إلى تحقيقها، وهي المكانة التي تتصورها في ذهنك. يجب عليك تحديد رؤيتك بوضوح، فحدد نهايتك وماذا تريد أن تصبح في مساحة زمنية محددة. قال العالم الإسلامي ابن القيم: الهمة كالطائر العالي على الطيور، لا يرضى بمساقطهم، ولا تصل إليه الآفات التي تصل إليهم. فالهمة سلاح القلب للمعالي، وصوت الجسد إلى ارتكاب الأهوال. فالنعيم لا يدرك بالنعيم، ومن آثر الراحة فاتته الراحة. وكلما كانت النفوس أشرف والهمة أعلى كان تعب البدن أوفر وحظه من الراحة أقل. عندما سئل الشافعي: كيف شهوتك للعلم؟ قال: أسمع بالكلمة مما لا أسمعه، فتود أعضائي أن لها أسماعا تتنعم به ما تنعمت به الأذنان. وأما عالم فقه اللغة الخليل بن أحمد الفراهيدي قال: أثقل الساعات علي ساعة آكل فيها. وعندما سئل أحد السلف: بما أدركت العلم؟ قال: بالمصباح والجلوس للصباح. وآخر قال: بالسفر والسهر والبكور في السحر. وأما الفقيه الإسلامي النووي فلم يضع جنبه على الأرض طيلة 2 حتى ألف كتبا عظيمة كالمجموع وشرح مسلم وتهذيب الأسماء واللغات ورياض الصالحين. أن تترك أثرك في الأرض هو المشروع الأكبر الذي يجب أن تسعى إليه. لا يهم حجم المشروع أو حجم أثره، الأهم أن تكون همتك مصروفة إلى البداية الجادة والركض في ساحة العمل والمشاركة بقوة في البناء. مشروعك رسالة وفكرة وجهد وعمل وتاريخ تصنع بدايته وتكتب نهايته، ولكن يجب أن يعبر مشروعك عن قدراتك ويتوافق مع ميولك ورغباتك وتجد فيه روحك ومشاعرك. وإياك أن تشتت نفسك في عدة مشاريع. اقتباس: إن كان ثمة صيحة تحذير باقية في جوفي فهذا أوان تفجيرها في مسمعك. إياك ثم إياك أن تخالط أو تعيش في أوساط السلبيين. الفصل الخامس: دع عنك القلق وكفاك انتظار، فسر الانتصار بين يديك. العادات الإيجابية تنتج ناجحين ومبدعين، وهي أحد أكبر الأسرار التي تدفع بالإنسان إلى تحقيق أحلامه وآماله. وما من إنسان ناجح إلا ويتبع عادات إيجابية في نمط حياته وسلوكه. والعادة الإيجابية الأولى
هي الرؤية، أي أنك تصنع الشيء في ذهنك ثم تطبقه على أرض الواقع. أكبر مصيبة تحدث عندما تظن أن هناك من يمكنه أن يحملك إلى عالم الأحلام أو يرفعك من القاع إلى القمة. عليك أن تتوقف عن الشكوى والتفكير في الماضي وأن تلتفت إلى حاضرك. العمل والجد هما السر الكامن وراء المتميزين والناجحين، أولئك الذين بذلوا من التضحيات أعظمها ليصلوا إلى ما هم عليه من تميز ونجاح. من قال إن أجلك اقترب أو إنك فاشل، أنت وليد اليوم، والحاضر عشه بآماله وأحلامه وأفراحه. وأغلق باب الأمس واخرج من قفص الوهم والوهن، ودعك من حوار الأحزان ولحظات الندم. انظر دوما إلى الناحية الإيجابية، فمثلا إذا كان هناك جرح في قدمك فمقابله هناك صحة وعافية في سائر جوارحك. أما الوهم فيعني الفشل والخوف والسقوط. لا تصدق بأن كلمة من 3 حروف يمكنها أن تقلب حياتك، إنها مجرد كذبة وكلمة لا معنى لها. احذر منها، فهي أشد خطرا من أخطر الأمراض الجسدية. فلا تجعل نفسك آلة تنقاد خلف تلك الكلمة الكاذبة دون وعي. فقرة بارزة من الكتاب. الفرق الوحيد بين الناس في ساحة هذه الأرض هو مقدار العرق النازف من جبين كل واحد منهم وراء رسالته. هذا المقدار بالذات هو الثمن الباهظ الذي يبذله الرجال مهرا لتلك النجاحات في لحظات من أعمارهم، فيتميزون وبفارق كبير جدا على غيرهم ممن يشاركونهم في ذات الطريق. الخاتمة. دعك من الأمس، دعك من ظلام حل ذات ليلة وظننت أن الصبح بعيد، دعك من انتظار الغيب الذي لم يولد. تذكر بأن عليك صقل شخصيتك وبناء الثقة المطلقة بقدراتك ومقوماتك التي أعطاك إياها الله تعالى. وإذا اعتقدت بأنك ناجح وجزمت بوصولك إلى القمة، ستصل رغم الإخفاقات والظروف. ليس عليك أن تكون الأفضل والأكثر ذكاء لتكون عظيما، إنما يكفي إصرارك وعملك الجاد لتزرع وتجني. فكما قال أينشتاين ذات مرة: النجاح 1% إلهام و99% عرق جبين. عليك أن تجرب أن تتذوق معنى الحياة في الأرض، وأن تسلك طريقا محفوفا بالآمال والأحلام. أقبل على طريق عزك وأملك، وابحث عن مشاعر الفرح الكبرى في حياتك. جرب حلمك الحقيقي وتاريخ رحلتك الكبرى. لو ذقت حلاوة تلك الطريق كما هو، فستلقى ما تحلم به وتعيش حياتك القادمة بأبهج صورة. فالنعيم لا يدرك بالنعيم، والعلم لا ينال براحة الجسد.